الحمد لله الذي لا يكشف الشدائد إلا هو ولا يدفع المكائد إلا هو وما مراد العاشقين في الدارين إلا هو وما مطلوب الواسلين في الكونين إلا هو العباد كلهم ضعفاء لا غني إلا هو لا حافظ ولا حافظ إلا هو غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو موسى على الطور حين ناداه قال لا إله إلا هو يوسف في قعر البير حين ناداه قال لا إله إلا هو يونس في حين البطن حين ناداه قال لا إله إلا هو إبراهيم في النار الحريق حين ناداه قال لا إله إلا هو ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله والحي لا إله إلا هو اعلموا أن الدنيا دائرة ولذتها فانية وطاعتها باقية وحاصلها فوت وآخرها موت إخواني بدن ضعيف وزاد قليل وبحر عميق والنار حريق والقيامة قريب والميزان عديل والحاكم رب جليل ويقول آدم سفي الله نفسي نفسي ويقول نوح نبي الله نفسي نفسي ويقول إسماعيل سبيح الله نفسي نفسي ويقول يوسف صديق الله نفسي نفسي ويقول رسولنا وشفيعنا وآقانا ومولانا وسيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله يا رب أمتي أمتي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم ارحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأسلكهم حياء عثمان وأقضاهم علي رضي الله تعالى عنهم أجمعين وفاطمة سيدة النساء أهل الجنة والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة رضي الله تعالى عنهم أجمعين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أيد الإسلام والمسلمين اللهم انصر المستضعفين من المسلمين في كل مكان اللهم انصر المجاهدين في غزة وفي فلسطين وفي الشام وفي لبنان وفي كل باكستان يا أرحم الراحمين اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم اللهم اغفر أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.